علاش حتى انا ما نطبقش القواعد الفلسفية ديالي ولكن بطريقتي. هاد خونا كان حداد وكان تيجريسي، وواخا هادشي كامل كان ظريف. مثلا الا كان شي واحد مسافر وتقطع به الحبل في وسط مدينته، كيعرف automatiquement ماشي غير الحبل اللي كيبقى مقطع ديك الليله. وباش تفهم خليك معاه، كان ضروري كيضايفو وكيعاملو مزيان، وكان الا طاح الظلام كيحصر الضيف ديالو باش يبات عنده، وحتى لغد ليه غادي يكمل التسافيره ديالو. وكان كي insister على الضيف ديالو باش ينعس في واحد السرير اللي مصايبو هو بيديه. الفشكل في هاد السرير هذا هو ما كان كيجي قد حتى شي واحد. الا كان الضيف طويل السرير كيجي قصير، والا كان الضيف قصير السرير كيجي طويل. وبروكريست مالو كان déjà لاقي حل لهذا المشكل هذا، حيت هو بطبيعته كيبغي الكمال. بروكريست الا كان الضيف ديالو قصير كان كيهرس ليه عظامو وكيجبدو باش يولي قدو قد داك السرير، والا كان الضيف ديالو طويل فراه كان كينقصلو اما من راسو ولا من رجليه باش يولي قدو قد داك السرير. بقى بروكريست كيدير هذا ال plan هذا.